سنسور البومة دي لونها فضي. هنركب الحساس اللي في العلبة الزرقاء دي، حساس والكاميرا والفريم. فريم البومة بيجي حتتين، حتة للكاسيت وحتة للتكييف. هركبهم ان شاء الله في العربية. كده احنا عملنا خط باللزق عشان خاطر يبقى سنتر لينا نركب عليه السنسور، عشان مفيش واحدة تطلع ولا تنزل مننا، يبقى مظبوط عدل. تمام. هنبتدي نحفر. كده احنا حفرنا للسنسور. كده احنا حفرنا اهو. شايفين مظبوط ازاي السنسور؟ الاربعة مظبوطين مسطرة، والكاميرا دي في النص. شايفين مظبوط ازاي؟ عشان ما غلطناش فين في الحفر بتاع السنسور او الكاميرات والكاميرا. ودي الكاميرا والحساس اللي هركبهم او اللي ركبناهم. طبعا هو كله صيني. ودي الكاميرا اللي ركبناها قبل كده، دي معقولة اسمها بوينت. ودول الفريمين بتوع الكاسيت، واحد فوق وواحد تحت، واحد للشاشة وواحد للتكييف، يعملوا حوالي من 600-650. وده الكاسيت الجديد اللي احنا هنركبه ده، هو صيني برضه بس طلع قصة تانية خالص. يعني في وسعره محترم، يعني 1250 كلام فاضي يعني بالنسبة لكاسيت شاشة وفي سي دي كمان، مش فلاشة وكارت بس، لا ده في سي دي. وده الحساس بعد ما ركبناه اهو. بس الكاميرا مش هنحطها المكانها جوه غير لما نظبطها مع الشاشة، عشان لو ركبت جوه مش هنعرف نلفها نظبطها مع الكاسيت. تمام. نبتدي نشوف كده. وده التكييف طلعناه من مكانه اهو. التكييف بيبقى فيه ويرين بتحوشهم من تحت الطابلو الاول، وبعد كده في فيشتين في الجهاز ده بتحوشهم ويطلع معاك ايه التكييف. تمام. نحوش عشان نركب الكاسيت مكانه، وده ينزل تحت في الحته اللي احنا حوشناها الوقت، اللي هي مكان الدرج، اللي بيتحط فيه البطايق او كده. تمام. وده الكاسيت اللي احنا هنركبه اهو، شكله انسيابي. الوش كده فيه لفة كده في الزرار، شكلها شياكة بصراحة. وريموت وسي دي وصورة وقصة الكاسيت ده، ويو اكس وكارت ميموري. وده السي دي اهو فوق. تمام. ومكان الكارت اهو. حاجة محترمة والله العظيم. انا ما كنتش مصدق ان الكاسيت ده بالسعر ده ويطلع منه صوت كده وصورة كده وسي دي وكارت، وسعر 1250 جنيه يعني. ده من كاسة من ورا اهو. دي الفيشة، مكان الفيشة. ودي وصلات في كل حاجة، وصلة كاميرا ووصلة صب ووصلة فيديو ان، يعني 2 ان، واحدة للكاميرا وواحدة لفيديو، اللي هي الهاند كام، ممكن تركب عليها هاند كام. تمام. ووصلة ار سي صوت، ووصلة صب مثلا هتركب صباية، لان وصلة الصب غير الصوت دي لما تكون هتركب سماعات. وصلة الصب تكون لانها بتطلع بس تركب على صباية. تمام. وعندك فتحة الاريا اللي هي من ورا. وزي ما انتوا شايفين السي دي لسه المسمارين دول لازم يتحشوا عشان السي دي يشتغل، اللي من فوق دول. نشوف بقى العلبة فيها ايه. العلبة فيها الفيشة اهي اللي هتركب، وده الريموت صغير مكتوب عليه DVD. هو محدش بيستعمل الريموت دلوقتي لان الشاشة كلها تاتش، يعني يعتبر ملوش لازمة الريموت. تمام. اهم حاجة المضمون، يكون الصوت حلو ويكون عملي
وتكون صورته نقية كده والألوان زاهية بتاعته. ده المفروض ان يبقى ده الكاسيت العادي. تمام. وده الفريم اللي يركب فيه وحدة التكييف اللي هي دي. تمام. ودي اللزقات اللي هي بتتحط في الأماكن الفاضل في الفريم اللي هي اللي قدامنا دي. ونطلع فريم الكاسيت بقى نشوفه. ادي الفريم، يعني الفريم بتاع الكاسيت بيجي معاه فريم تاني رفيع غير فريم الكاسيت اهو، فريم رفيع تاني والجنبين والوش، وبيجي حزام كمان زي حزام جلد كده عشان يثبت الوش مكانه، الفريم الرفيع اللي بيجي مع الفريم ده. تمام. وهتشوفوا دلوقتي كل حاجه واحنا بنركب ان شاء الله. ادي الفريم كده احنا ركبنا الجنبين، ودي الجناب اللي ركبناها بيجي معاها 3 مسامير والجنبين في الفريم قبل الكاسيت عشان نثبت فيهم نثبت فيهم الكاسيت. وكل حاجه بتيجي مكياسه ومحطوطه حاجه نظيفه بصراحه، لان في خلي بالكم يا جماعه الفريمات في منها انواع برضو، مش يعني في رخيص بس بيبقى اي كلام، بيبقى زي طبخ كده شكله مش عاطفي شويه، لكن الغالي غالي في اي حاجه. احنا كده ركبنا الكاسيت اهو في الفريم. بصوا مخدم ازاي على بعضيه. على الفريم اللي حوالين الكاسيت ده الرفيع اللي بيجي مع الفريم اللي هو التاني ده اللي جاي بره لوحده. شوفوا مخدم ازاي على بعضيه كأنه بتاع الفبراير الكاسيت. ده الشغل المظبوط، لكن يبقى بارز بره او واقع لجوه كده ما يبقاش منظره حلو، ده شغل مش مظبوط. اهم حاجه الكاسيت يكون راكب مكانه صح في الفريم عشان منظر التطبيق يبقى شكله شيك. احنا بنحلي المنظر مش بنبوظ، ودي الوهله الاخيره اللي بحبها. شوف الكاميرا مقلوبه ازاي، لو كنا ركبناها لجوه الكاميرا ما كناش عرفنا نظبط، لكن كده احنا ظبطناها تمام. نبتدي نحطها مكانها بقى لجوه زي الحساسات، يعني مش بندخل الكاميرا غير لما نظبطها مع الشاشه. والكاميرا فيها ليدات عشان ليدات مضيئه عشان لو في عتمه بالليل ملهاش لازمه اوي يعني، بس بتدي منظر وفي نفس الوقت بتنور، حاجه بسيطه يعني كده. اهم حاجه العدسه بتاعت الكاميرا. وادي بصوا بعد ما عدلناها بقى، شوف الصوره مظبوطه ازاي عدله اهي صوره الكاميرا. والكاسيت هنركبه مكانه اهو، شوف مظبوط ازاي، لا بارز ولا داخل جوه الكاسيت، راكب كانه بتاعها. وشوف التكييف لما ركب، الله حاجه محترمه ركبت. شوفوا مع انه 7 بوصه مش 10 ولا تاب، بس ركب صح. اهم حاجه يركب صح يبقى شكله شيك. وده الحساس اللي فوق ده. تمام. نبتدي نركب الدرج اللي احنا فكيناه دوت. شايفين المنظر يا جماعه؟ يعني شوف 7 بوصه لكن شيكه برضه. كل واحد على قد ظروفه، يعني ممكن تجيب الحاجه على قديك، مش لازم تعمل حاجه عاليه يعني، كل واحد وامكانياته. اهو 7 بوصه وراكب محترم اهو يا جماعه. والكاسيت ده طلع صوته معجزه بصراحه، اللهم بارك على صوته يعني بصراحه يا جماعه. تمام يا جماعه. ادي الكاسيت اهو، وده الراديو، وفي الوان، في كل حاجه. الكاسيت فيه كل ما يخطر على نشوف مع بعضنا بقى الصوت كده. اتفرجوا على الصوت يا جماعه واحنا بنظبط مع بعض كده. الكاسيت ده محترم جدا. نعلي شويه.
ده كان الكاسيت. انا حبيت اوريكم صوته وشكله ايه. صوته جامد. وهوريكم العلبة ونشوف اسم الكاسيت ده ايه عشان اقولكوا عليه. الكاسيت ده سعره رخيص جدا والله العظيم بالنسبة لامكانياته والصورة كاسيت محترم والله. واي خدمة على الكاسيت ده يا جماعة. العلبة وده اسمه، بس المشكلة ان الشركات دي صيني، فيبقى في تيكت حاجة والكاسيت حاجة تانية. دي مشكلة الكاسيت الصيني، بس في منها حلو زي ما انت شفت اهو. اتش دي 1080 بكسل، اوكلايزر، الوان 7 الوان، LED زي ما انتم شايفين. يعني شايف من اي زاويه LED. نقول لكم بقى على اسم الكاسيت، اسمه اكس فلاي ساوند اهو. ادي اسمه اهو. كاسيت محترم يا جماعه. عرفت الكاسيت اسمه ايه؟ اسمه فلاي ساوند. فلاي ساوند. وادي اسمه قدامكم اهو، اكس فلاي ساوند. كان معكم حمادة DJ.